مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الشعب شوف تي في. في هذا البث المباشر كنتواجدوا معكم مباشرة من الدار البيضاء. اليوم معنا ساكنة ديال الحاج دوار العربي اللي تم الهدم ديالهم هنايا في منطقة عين الشق، واللي حد الان باقيين مستافدوا. السلام عليكم. وعليكم السلام لاله. شنو وقع؟ لاله، نهار 25 في شهر 6 جاو علمونا. اصلا كانوا كيعلمونا من قبل، ولكن ما كانتش شي اخبار مؤكده. علمونا في 25 6 اللي هي اخبار مؤكده. 25 شهر 6 علموكم بلي انه غيتم. جا عندنا المقدم ديالنا قبل منها ب 10 ايام، قال لنا باللي نهار 25 غيتم الهدم ديال الدوار ديال دار الحاج العربي. فاذا بالناس بداو كيوجدوا، اللي كراكرا واللي خرج مشى عند عائلته مشى. المهم الناس هزوا دوك الحويجات ديالهم دون فوضى، دون اي حاجه. ما بغيناش حتى تجي التراكات وتبدا تهبط لينا في قمر ريوسنا كيف ما وقع الكاريانات الاخرين، لاننا غنتحولوا. هذه حاجة مفروغ منها، ما نهضروش فيها بزاف. الناس جمعوا حويجاتهم، جمعوا مسائلهم، جمعوا كلشي داكشي ديالهم. نهار 25 جاو عندنا، بداو الناس هزوا القصدير ديالهم، خرجوا، احترموا الموعد اللي دارت معاهم السلطه. فاش هضروا معنا قالوا لينا سيمانه غنعيطوا لكم. غيعيطوا لنا على ود ديك 2 المليون اللي كتخلص، من بعد يعيطوا لنا على قبل الوراق ولا قبل شهادة الاستفادة الى اخره. سيمانه ما عيطوش لينا. اليوم غيريبوا، غدا غيريبوا. جات دابا تقريبا وصلت من 25 شهر 6 لدابا. جات التراكس وقفات في الدرب، كيقولوا اليوم غتريب التراكس، غدا غتريب. ما ريباتش التراكس، مشات. ملي كنمشيو عند الجهات المعنية كنقول لهم حنا خرجنا، علاش ما ريبتوش؟ كيقولوا لك العاملة وقفات. هادشي وقف من طرف العامله. حنا نقدم كيعطينا اللي كاين، كيقول لنا العاملة وقفت، انا ما عندي ما ندير لكم. طرقنا الباب ديال العماله، مشينا عند السيد القائد، توجهنا عنده، شنو فين كاين المشكل؟ قال لك عطونا واحد السيمانه. صبرنا سيمانه، عاودنا طرقنا الباب ديال السيد القائد، قال لك عطوني 2 سيمانات. صبرنا 2 سيمانات. ملي مشينا اخر مرة قال لنا السيد القائد العاملة اللي هدمت، ما عندي ما ندير لكم، الا بغيتوا ترجعوا لديوركم رجعوا. هاد الحالة يمكن لك ترجعي فيها؟ كي غديري تترجعي؟ كي غديري تتشري القصدير؟ هنا المخير ما عندوش 1000 درهم باش غيشري القصدير. الا بغيتي ترجعي القليلة، شحال خصك ديال الفلوس باش غتعاودي تصوبي الديور وباش غترجعي وباش غادي تصوبي هاد الشيء؟ يعني مكلفة بزاف من هاد الناحية. نتوما قالوا لكم الديور واجدين. حنا فاش خرجنا قالوا لنا ديوركم واجدين، غير توصلوا غادي تسكنوا، ديور واجدين موجودين. اخر مرة قال لك حكا باقي ال finition، باقي الديور فيهم ال finition. دوار تهدم معانا، راه وقع بيناتنا غير ال chantier، استافدوا دخلوا لديورهم. دوار اخر هدموا ليهم، حنا باقي ما كاينه حتى شي حاجه. سيروا الى اجل غير مسمى. حنا بغينا داك الاجل ما لقيناش، اجل غير مسمى. الناس قالوا لهم سجلوا وليداتكم في المنطقة اللي نتوما كارين فيها. فانا سجلت ولدي انا في المنطقة اللي انا كاري فيها، حتمتي عليا عام ديال الكرا. انا ما عنديش باش نكري نهار. لا، راه الناس دابا كاريه شهرين وما قدوش على الكرا، فما بالك بعام ديال الايام؟ واش كتقولي لنا ملي كنمشيو كيقول لك غير وجدوا 2 المليون اللي غتخلصوا. هذيك 2 المليون اللي كتقول لنا وجدوا خسرناها في الكرا، راه مشات. فينا هما الفلوس باش غنخلصوا؟ فاحنا من هذا المنبر كنوجهوا رسالة للسيد الباشا والسيدة العامله، الله يرحم لكم الوالدين، الجهات المختصه، ديروا معنا شي حل، ديروا معنا في اقرب وقت شي حل. راه حنا تشردنا، عائلات، اسر، وليدات صغار. نتوما تقريبا من اسره كانت ساكنة؟ راه حنا 130، شي 130 اسره، عائلة كثيرة وكبيره، عائلات هنايا. راه ما يمكنش هادشي اللي وقع لينا، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. حنا كنطلبوا من الجهات المختصه، الله يرحم الوالدين، ديروا معنا شي حل. راه الدخول المدرسي على الابواب، فين غنسجلوا هاد الوليدات؟ الى مدرسه غنلتجئوا ليها؟ راه حنا راه كاينين بعاد على هنايا باش غتلقاي الكرا رخيص. الله يرحم الوالدين لما ديروا لنا شي حل. السلام عليكم. السلام. انت من الساكنة هنايا في دوار؟ الساكنة ديال دار الحاج العربي. دابا كما قالت الاخت غنكمل عليها. القايد جا عندنا قال لك غتخرجوا في 24 ساعة غتاخذوا الاستفاده. داروا معكم اسبوع. ملي مشينا ولا كيتهرب عندنا، مرة كيقول لك ال dossier في المحكمه، مرة كيقول لك finition. داروا لنا تفليه، والناس هنا راه كلهم مشردين. ها هما الناس كلهم ما عندهمش ناس لا باش تكريم والو، ولادهم ضايعين، ما كاين لا قرايه لا والو. لا اله الا الله، بنادم راه وصلات الله. النداء ديالكم اليوم كمتظاهرين؟ وحنا في اقرب اجل، ما كرهناش يريبوا لنا اليوم ويعطيونا نستافدوا. الدخول المدرسي على الابواب، اش غنديروا حنا دابا؟ كيتفلاو عندنا دابا بالاخص هاد القيادة. تكرفصنا. الناس راه مدمرة هنا، الناس راه مشرده. ودابا القايد ولا كيقول لك خرجنا ولا كيقول لك جيو رجعوا. فين دور اخو الكاميرا هنا، فين غيسكنوا هاد الناس هنا؟ دور الكاميرا هنايا، حيد خليه شوف شو الدمار فين. هذا العيال اللي بغى يسكن هنا خصو قصدير، خصو 10000 درهم هي القليله. لا ما قطعوا الضوء، قطعوا كلشي، فين غتسكنوا؟ فين غادي يسكنوا هاد الناس هادو؟ غنقول لي صور في هاد البلاصة، فين غيسكنوا هاد الناس هادو؟ كنتمنوا ان شاء الله ان الرسالة ديالكم تكون وصلت، وان المسؤولين ياخذوا هذا الشيء بعين الاعتبار، وانهم يلقاو حل مع هاد الساكنة هادو اللي كما شفتوا الاغلبية ديال الناس راه ما عندهاش الفلوس باش تكري، الاغلبية ديال الناس ما عندهاش لا العائلة اللي غادا تشدها. فكنتمناو التدخل العاجل والفوري باش ان هاد الناس يلقاو فين يسكنوا. اجي اختي حدايا. اختي، بخصوص الهدم، حنا ماشي كنطالبوا بالهدم، هدموا لينا صافي راه بغينا الديور يطيحوا. حنا لا، حنا باغيين الاستفادة في اقرب وقت. الهدم راه صافي فتنا مرحلة الهدم، راه شهرين وحنا كنتسناو مرحلة الهدم فتناها. حنا بغينا استفاده في اقرب وقت، يعيطوا لينا يقولوا لنا سيروا خلصوا مسائلكم القانونيه. حنا الناس ها هو كاين en face معاك، هذا صافي مشى، استافدوا من البقع. حنا عطاونا ديور، حنا شرينا، حنا ما مستافدينش، حنا شارين. راه غتخلصي 12 مليون وغتستافدي من الدعم ديال الدوله. عاش محمد السادس هو اللي دار لنا الدعم، ماشي العمالة ولا شي واحد اللي دار لنا الدعم، داروا لنا الملك. donc حنا مستافدين كايها الناس. راه هذه ماشي استفاده، هذه استفاده الدعم، يعني حنا راه شارين. غير عجلوا للناس بالسكن ديالهم، الله يرحم الوالدين. حنا ما بغيناش الهدم وغدا يقولوا لك لا استناو وما تستناو. حنا ما غنتسناوش، حنا باغيين استفاده. الله يرحم الوالدين، تعطونا الورقة ديالنا نمشيو نخلصوا ونسكنوا في ديورنا، راه حنا متشردين. الله يا ربي. وهنا غنكون وصلنا لنهاية ديال هذا البث. على نتلاقى بكم ان شاء الله بث مباشر اخر. السلام عليكم.